انا ملك الطيارات، ملك الوحوش، لكن فضل لي 10 طيارات بس اسيطر على العالم كله. ايوه انا كده هتبسط. اخلص كان اخبار للـ3 طيارات مع شيرين يوسف واليماني. وده اسم من المريخ ولا من اورانوس؟ من ارض سعادتك. واللي نزل الطيارات دي الارض معرفش، ويعرفوا ان فيها قوة التحول اللي انا محتاجها. ده اغلب من الغلب ومفيش اللي افشل منه. يبقى تنزل تجيبهم منهم حالا. لازم انا اجمع القوات دي باسرع وقت ممكن. تعرف تجيبهم لوحدك ولا ابعت معاك الجيش بتاعي؟ ده كفيل بيهم لوحدي، ده ممكن احلهم يشخوا على نفسهم. يعجبني فيك ثقتك بنفسك، ولكن لو ما جبتش الطيارات دي معاك انا هبعت الجيش بتاعي واقلب الارض كلها واحتلها واجوع اهلها، ومين يقدر يقف قصادي؟ عيب عينك، ده عجبوا عملك بالكتفين وزعي القطط. مش عايز كلام، عايز اشوفهم قدامي. انا لازم اسيطر على العالم كله. كل يوم عامل لنا مشاكل بالطيارات بتاعتك دي، ضيعت مستقبلك ومستقبل اخواتك معاه. انت فاشل، افهم بقى. انا مش فاشل. انت مش فاشل بس، انت فاشل وجبان، وطمعت في الفشل كله، خدت كله لوحدك. انا كنت عايز اقولك بس. انت عايز تقولي انك تافه صح؟ صايع ما وقش شغلانه. انا بعمل دلوقتي. ما اسمعش صوتك، انت افشل خلق الله وعمرك ما هتنجح في اي حاجه ابدا. انا ماشي. امشي، لو تعرف ما اشوفش وشك تاني يبقى احسن. يا سيدي انت بتعيط ليه؟ بتعيط يا سيدي. انت بتعيط ليه يا سيدي؟ الوزي ضربني وجاشني سلام سلاتوش عشان ضربني تاني. ضربكم؟ تعالوا ما اجيب لكم حقكم. طب تضرب واحد اصغر منك، مش عيب على الكبير يضرب الصغير. الا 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 ببتاع التعاد الفاشل جاهو. يلا ده احنا اللي علمناكوا لما علمنا عليكم. انت ساب التعاد بتاعتك وجاي تلعب معايا. يلا ده احنا الرجوله والمرجله والعضلات. رحت ايه يا حبيبي؟ انت يالا يا بغل، انت يالا بتضربني بالبوكس ده؟ مش عيب على عيل بغل زيك يضرب عيل كبير زيي؟ تعمل نفسك راجل ولا ايه؟ طب خد ايه؟ انا مفتري عندك منها. طب خد. طب تضربني يالا؟ ماشي. اهدف على بطاله. اشتم على يوسف ويجرالا. اشتم على يوسف يالا. انا خلاص تعبت من الطيارات دي وكرهتها، وكرهت كل حاجه في حياتي. مش هيجي يوم وتطير واطير معاه. مش ممكن، كنت عايز تجرب تاني. اجرب تاني في ايه؟ مش ممكن حاجه ناقصه. ايه اللي ناقص فيها؟ كل حاجه كامله فيها. ده اخويا بقى سوبر. مينو ده اخويا بقى سوبر جامد. انت بقيت ازاي كده؟ مش عارف. يوسف انت بقيت بطل خارق. استنى اضرب طياراتك كده يا سين. يا جامد يا سين، اما حته رجل زي الصاروخ. انا اسف، ما اعرفش اللي عيني وحشه كده، بس انت اللي ما بتعرفش تسوق. مش عارف انا الميزانه مش عايزه تظبط ليه. ما تقوم تشوف لي العيال فين قلبي واكني عليهم. خليك لك ونستريح. بتقول ايه؟ بقول طول ما هم ماشيين مع الفاشل ده هم ما هوش نافعين. ما تقولش عليهم كده يا حاج، الولد طمع في الفشل خده كله لوحده. طب قوم شوفهم لبسوه، عشان بدل اتاخروا قوي كده اكيد بيعملوا مصيبه. ده زمانهم عملوا نصايح وانت لسه قاعد. شوفوا هجيبهم لو في كوكب زحال. سلم نفسك يا ماني، انت وشنو يوسف لعواك. ومين اللاتر ده؟ بنا كومودينو تمشيني كل المشي دوت، خلصت لي يجي لتر بنزين. هما فين؟ بس الاقيهم بس اهم. استنى جايلكم. انا مالك الشو، ملك العذاب. انت ملك الهبل، ملك الجنان، ممكن ما صدقك. هات الطيارات اللي معاك انت واخواتك، لا نفخكوا. هو ينفخنا ازاي؟ مش عارف، انا اول ما اشوف فضائي منفخ. اطلاقوا صديقوا بالزاق. فضائي بجد. يلا اجرى لها يوسف. يلا مع السلامة يا بابا. اخين ياسين، مش تاخدني على كتفك يلا وتجرى لها. يا جامد يلا يوسف. اما اديته حته ضربه، ضربه معلق. يا ولاد اللعيبه جبتوا الكوره دي كلها منين؟ بص بقى، ده انا هديله حته واحده زغبيخ هخليه بخل فيه. جسمي
مش حاسس بأي حاجة خالص. كسفني في كل نصيبة. قوم يا فاشل. دايما كسفني. شكلي طلعت بطل خارق فاشل. اديله واحدة برجلك اللي زي الصاروخ دي يا لاسين. لف واديله. انت جامد يا لاسين. يا جامد يلا يا يوسف. خد يا قط اللي عامل نفسك قرد انت. وانا هدي له واحده زربيخ هخليه يبخ على طول. يا انا نجحت يا بشري. انا موتت ملك الشعر دوت ولا اسمه ايه اخيرا نجحت. انت علشان ضعيف فاشل حته شعلوم مالكش لازمه انت واخواتك. ايه ده مجنون ده بيموتش كده بقى تحاول ارضها. نصبا تسحب من القواب بتاعهم. انت هتسيب لي العيال كده؟ معيش فلوس ادفنهم. يوسف يوسف قوم يا يوسف. يوسف يا سيه يا سيه قوم يا سيه. انا اسمع لقوم انا مالك الوحوش مالك الطيران سوعة يا سيه. يوسف لا قوم يا سيه. قوم يا سيه بابا عليك يا سيه. يوسف يا سيه بابا عليك بابا عليك. Oh!